سد المنصورة، سد الحمام، بنفق على طول على الطريق على هاي 3 كيلومتر هاي، وبل عرض بطلاغيات على هذا خطر، في خطر شديد على السد، على جسم السد، يأثر على جسم السد، فضروري الشغل على هاي المسألة، ضروري جدا يعني.